سيدي سيارة حمراء على الاوتستراد، سيارة حمراء على الاوتستراد سيدي. ولك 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 ولك، ارفع ايديك، ارفع رجليك، ارفع راسك، ولك حيوان، افتح ايديك، افتح رجليك، افتح طبون سيارتك. طول بالك، انت فهمان القصة غلط، روق، شو في؟ فهمان القصة غلط؟ ما انزل. طيب روق روق، شبك شبك، والله رعبتني، نزل عصايتك. نزل عصاي ولك. شو في؟ ولك انا من اول ما شفتك شكيت فيك. شو هذا الصوت اللي عم يطلع بالطبون ولك؟ لك لا لا يا اخي، انت فهمان غلط، طول بالك علي شوي، طول بالك. زين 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 السيارة ولك، زين من السيارة. افتح لي الطبون. متأكد انت؟ افتح الطبون وبلا حرف، انا سمعت صوت من الطبون. شرف، تفضل. لك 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 لك، شو هاد ولك؟ ليش هيك مربطة ولك؟ مين هاي؟ مرتي. واذا مرتك ليش مربطة هون؟ بدك تعرف؟ طبعا بدي اعرف. متأكد يعني؟ لكن ما فيها زعل؟ لا. يلا. إلهي يبعث لك 12 سوا نار وبارود وهوا، اصياحون يا هالزرمة. أنا بفرجيك يا حقير يا ابن سميحة الشرشوحة الأبو ريحة، يقطع عمره. قال شو؟ قال بده بيبي. لا بقلة شوحة مرجوحة ولا أبو براس إب أب، لابس أبيض، لابس أبيض مو؟ لا بقلة أبيض سيدي، لا بقلة أبيض. شو بدي أحكي لأحكي؟ قال بده بيبي، بيبي وحليب. إيه هو لحد الآن ما انفطم. أنا بفرجيك، أنا بفرجيك، ماشي. إيه والله لخليك سنة وست أشهر نايم على الكنباية يا حقير يا واطي يا منحط. ماشي. قال شو بدك بيبي؟ إيه طالع لك بيبي. إيه يقطع عمرك لهلا لسه أنت ما انفطمت أصلا لحتى تجيب بيبي. قال بيبي قال. سكتها سكتها، بوس ايدك، خلص خلص اسكتي. والله معك حق، نزل. روحي لك، روحي. أنا آسف، أنا آسف يا معلم، والله بعتذر منك. حقك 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 على راسي. دير بالك. ها ليك خدها على البحر، ها خدها على البحر وكبها بنص البحر. أعوذ بالله، درب السلامة، درب السلامة. الله معك، الله معك، والقلب داعي لك.